نضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية، ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال أستاذنا ومرشدنا ومولانا منور علي بن علي السنطي الغوثبوري رواية عن الشيخ التفسير والحديث مولانا محمد خليل الله مد ظله العالية، روى عن شيخه ووالده مولانا محمد شريف الله المولى الريانبي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ محمد عبد الرحيم عن الشيخ عبد الرزاق عن الشيخ محمد بن علي عن الشيخ شيخ الهند مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى التحوير. وقال أستاذنا ومرشدنا ومولانا محمد إسحاق بن ملهر رواية عن الشيخ التفسير والحديث والفقه مولانا عبد الكريم الكروي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ قاضي شمس الدين عن الشيخ سيد علامة أنور شاه الكشميري عن الشيخ شيخ الهند مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى. ومنه السند المتصل للشيخ العصري إمام الفخر قدوة العلماء والصلحاء أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل الجعفي البخاري رحمه الله تعالى قال حدثنا أحمد بن الأشقاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله. نضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية، ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال أستاذنا ومرشدنا ومولانا منور علي بن علي السنطي الغوثبوري رواية عن الشيخ التفسير والحديث مولانا محمد خليل الله مد ظله العالية، روى عن شيخه ووالده مولانا محمد شريف الله المولى الريانبي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ محمد عبد الرحيم عن الشيخ عبد الرزاق عن الشيخ محمد بن علي عن الشيخ شيخ الهند مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى التحوير. وقال أستاذنا ومرشدنا ومولانا محمد إسحاق بن ملهر رواية عن الشيخ التفسير والحديث والفقه مولانا عبد الكريم الكروي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ قاضي شمس الدين عن الشيخ سيد علامة أنور شاه الكشميري عن الشيخ شيخ الهند مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى. ومنه السند المتصل للشيخ العصري إمام الفخر قدوة العلماء والصلحاء أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل الجعفي البخاري رحمه الله تعالى قال حدثنا أحمد بن الأشقاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله. نضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية، ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال أستاذنا ومرشدنا ومولانا منور علي بن علي السنطي الغوثبوري رواية عن الشيخ التفسير والحديث مولانا محمد خليل الله مد ظله العالية،
وهو عن شيخه ووالده مولانا محمد شريف الله المولى الريانبي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ محمد عبد الرحيم عن الشيخ عبد الرزاق عن الشيخ محمد أمين علي عن الشيخ شيخ الهند مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى التحويل. وقال أستاذنا ومرشدنا ومولانا محمد إسحاق بن ملهر رواية عن الشيخ التفسير والحديث والفقه مولانا عبد الكريم الكروي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ قاضي شمس الدين عن الشيخ سيد علامة أنور شاه الكشميري عن الشيخ شيخ الهند مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى ومنه السند المتصل للشيخ الأسري إمام الفخر قدوة العلماء والصلحاء أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل الجعفي البخاري رحمه الله تعالى قال حدثنا أحمد بن الأشقاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله.